بتعرفي خليه هيك نوتات اوضح. لا سي دو ري. حلو. 3 4. سألوني الناس عنك يا حبيبي، كتبوا المكاتيب وأخدها الهوى، بيعز علي غني يا حبيبي، لا أول مرة ما منكم سوا. حلو، استراحة شباب. استراحة؟ برافو. مراد مية. بس مية؟ بدي اجيب لك نبع حواليها 4 زنبق. وين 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 يوسف وين؟ الله يخليك، يلا سلام يا شباب. وين؟ والله بدي امشي. بس الليلة صارت جاية. خلاص بعدين بشوفك، يلا سلام عليكم. قاعدين؟ الله يخليك، يلا سلام عليكم. سلام يا جماعة، شوفكم بعدين. okay يوسف. والله معه حق، شي بجنن. يلا بسيطة. جاهزة نينار؟ مراد حاجتها هنا اياها. ايه؟ انا لا. ايه عم تلهيها. شو يعني هي؟ لا لا شو؟ لا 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 يعني اعتراض. طيب سمعنا شيء هيك حلو من عندك وبعدين بنكمل البروفا، شو رأيك؟ احسن من الملاحظات هلا. ايه تكرم عينك، هي لك استاذ.